بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل الكتاب بلسان عربي مبين وغرس حب العرب ولغتهم في قلوب المسلمين، والصلاة والسلام على رسوله العربي الأمين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. قال عمر رضي الله تعالى عنه: تعلموا اللغة العربية فإنها من دينكم. التحيات مني إلى رئيس هذه الحفلة الميمونة ومديرها البارع وحاكمها الحازم وزملائها المحبين، وهنئكم بتهنئة وأرحبكم ترحيبا حارا من صميم قلبي وعميق فؤادي على حضوركم الميمون في هذه الحفلة القيمة. أيها الإخوة الفضلاء، إنه يسعدني أن أشكر الله سبحانه وتعالى على إتاحة الفرصة المباركة لي لإلقاء بعض الكلمات المختصرة حول الموضوع الحث على إقامة اللغة العربية. أيها الإخوة الفضلاء، فأبدأ مستعينا بالله وهو ولي التوفيق. إن اللغة هي الطريقة الوحيدة المنفردة للتعبير عما حواه في قلوب الناس، وفي العالم أكثر من 200 لغة، ومن أشهرها اللغة العربية، وهي لغة آفاقية، وهي من أفصح اللغات وأوسعها وأشرف اللغات وأعلاها. وإن اللغة العربية هي لغة الإسلام والمسلمين، وبها نزل القرآن الكريم، وبها تحدث خاتم النبيين. وكما أنها نزل القرآن والسنة، فكذلك هي لغة العلوم الإسلامية من التفسير والفقه والحديث وغير ذلك من الفنون الإسلامية، حتى يقال أنها لغة أهل الجنة. أيها المستمعون الكرام، إن اللغة العربية لها أهمية عظيمة ولا تعد الكلمة ولا تنتهي، فكفى بها مجدا وشرفا بأن الله سبحانه وتعالى اختارها لأشرف كتابه وآخر رسوله، وضمن حفظها من خلال وعده بحفظ كتابه. فليس هناك في الكون لغة أخرى بالتعلم والتعليم من اللغة العربية، وليس هناك لغة أنفع بها، لأنها مفتاح علوم القرآن والسنة. يا محبي العربية، إن أهمية اللغة العربية ثابتة بالقرآن وبآثار الصحابة وبأقوال العلماء، كما قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. وفي رواية أخرى: نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين. فهذه الآية القرآنية تدل على فضل اللغة العربية وشرفها وكرمها، لأن القرآن هو أفضل الكتب الإلهية وقد نزل باللغة العربية. أيها الإخوة المؤمنون، إن أهمية اللغة العربية ثابتة بالقرآن وفي الآية المذكورة وآثار المنقولة وأقوال العلماء الراجحة. فلا بد لنا يا الإخوة من تعلم اللغة العربية وشرفها وكرمها. يا الإخوة، إن هذه لغة عربية ثابتة بالقرآن، وكما قال الشيخ محي الدين حفظه الله: إن هذه اللغة هي اللغة لغة استعمال وممارسة وتكرار، وباستعمالها وممارستها وبتكرارها تحصيل الأفكار. فعلينا يا الإخوة أن نورث في قلوبنا حب اللغة العربية
ونبذل فيها غاية جهدنا حتى نكون ماهرين وبادعين فيها ومبلغين رسالة الإسلامية في جميع الدول العربية. أخير، أسأل الله أن يوفقنا أن نتعلم العربية ونتكلم بها ونحث الناس عليها. أكتفي بهذه